بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم في لقاء متجدد من برنامج قوارير. عشبة السنة المكية عشبة من قديم الزمان، بيتم الحديث عنها وعن فوائدها الكبيرة جدا، خصوصا في الطب النبوي وفي الطب الشعبي، وده لأنها معروفة بقدرتها الكبيرة على تنظيف الجسم ودعمه ودعم صحته بشكل طبيعي. اتذكرت في كتب الطب القديمة، وكمان اتعرف عليها العلماء باسم السنة، وهي من الأعشاب اللي كان الرسول صلى الله عليه وسلم بيوصي بها المسلمين، وقال عنها: عليكم بالسنة والسنود. وده دليل على قيمتها العلاجية الكبيرة وفعاليتها في تحسين الهضم وتنظيم حركة الجسم. ده من جانب آخر، من الناحية العلمية، السنة المكية قال عنها العلماء إيه؟ قالوا إن فيها مواد فعالة مشهورة بتأثيرها القوي جدا على الجهاز الهضمي وطرد السموم من الجسم، وده اللي خلى الباحثين إن هم يهتموا بيها في السنين الأخيرة ويعملوا عليها دراسات كتير بتأكد خصائصها وتأثيرها على الصحة. العشبة دي ليها شكل مميز وليها ريحة، بس ريحة خفيفة شوية، وليها أسماء كتير الناس بتتداولها مع بعض، ولكن كل واحد على حسب بلده أو الشكل فيها أو شكلها في السوق اللي هي موجودة فيه. والحقيقة إن هو مع انتشارها في أماكن كتير جدا وشهرتها الكبيرة جدا، بقى مهم إن احنا نعرف طريقة استخدامها الصحيحة وطريقة استخدامها المظبوطة لإعدادها، سواء كانت بقى ممكن نعملها زي شاي، أو بتكون مسحوق، أو حتى مخلوطة مع أعشاب أخرى. كمان لازم نفهم الجرعات اللي بتتاخد، هي بتتاخد إزاي، وهل ليها آثار جانبية ولا ليها أعراض جانبية خطيرة ممكن تأذي حد. هل في بعض الأشخاص أو بعض الأمراض المعينة اللي يمنع منها تماما صاحبها إنه ياخد هذه العشبة. كل التفاصيل دي بإذن الله تعالى هنعرفها مع ضيفتنا الفاضلة الدكتورة سماح الحصري، المتخصصة في الحجامة والتغذية العلاجية والباحثة في الطب النبوي. أهلا وسهلا ومرحبا دكتورة سماح. مرحبا أستاذ ندى، أخبارك إيه؟ أهلا وسهلا، الحمد لله، فضل ونعمة من رب العالمين. الحقيقة عشبة السنة المكية من الأعشاب المهمة جدا والقديمة جدا، واللي ذكرها الرسول صلى الله عليه وسلم في أحاديثه الصحيحة. فبداية خلينا نتكلم عن هذه العشبة، إيه هي وإيه شكلها الطبيعي ومنين نقدر نحصل عليها. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عشبة عليه الصلاة السنة هي والسلام. من الأعشاب سبحان الله اللطيفة جدا، اللي كانت ناس كتير بياخدوها على سمة إيه؟ يقول السنة معناها مسهل، أو السنة بيعالج الإمساك فقط، أو مم. السنة ليه أضرار. يعني إحنا سمعنا عنه كتير جدا جدا، بس رجعنا حديث النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو كان شفاء من الموت لكان في السنة. مم. وفي حديث بيقول الهرم: لو كان شفاء من الموت اللي هو الكبر. كان في السنة. نعم. مم. فالسنة شفاء يعني ايه شفاء؟ يعني لو في شفاء من الموت، يعني سبحان الله، لدرجة ان هو يشفي الموت نفسه او يمنع الموت، كان في السنة. يعني مم. معنى كده ان السنة ده ده صيدلية حديث او صحيح يا مجموعة. دكتورة سماح؟ نعم، الحديث كلها اللي بقبلك صحيحة، بس مم. انا بقول فيما معناها لان ما ذكرش نفس الحديث نفسه. يعني هو أيوه، ذكرت في السنة حديث صحيحة كما كتير قال جدا الرسول صلى جدا. الله عليه وسلم. نعم، كما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم، يعني في عليه حديث الصلاة اكثر والسلام. من حديث ذكر في السنة فقط. إمم. فالسنة من الأدوية أو الأعشاب اللي وصى بها الحبيب صلى الله عليه وسلم. عليه لما الصلاة دخل والسلام. على طبيبة العرب، فلقاها بتدق عشبة، فقال لها: إمم. بما تستمشين؟ الرسول صلى الله عليه وسلم سألها: بما تستمشين؟ بتستمشي بإيه؟ قالت له: إمم. شبرهم يا رسول الله، الله حار جار. يعني ده شديد جدا. إمم. عليكم بالسنة فإنه شفاء، أو كما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة فالسنة والسلام. الرسول صلى الله عليه وسلم أمرنا بيه: عليكم، أو السنة شفاء من كل داء، فدي كلها أمر. فالسنة سبحان الله، احنا لو انت بصيت على الامراض كلها السنه هتلاقي ان الامراض كلها بتيجي بسبب ايه؟ المعده والقولون والبطن. إمم. هي اساس إمم. كل المرض. والنفسيه دي حاجه بس الكلام ده ده كان بيساعد طبعًا. في علاج النفسيه، إن إمم. بيهدي النفسيه نفسها، سبحان الله بيعدلها. أيوه. فالسنه لما نشوف السنه لما الامراض كلها بتيجي منين؟ من المعده زي ما قلنا، والقولون والبطن. يعني ما ملأ ابن ادم وعاء شر من بطن. إمم. اكتر حاجه فيها شر هي المعده والقولون. فاحنا لو بصينا ان احنا لو احنا عالجنا ال- ال- المعده، او خلصنا الامعاء
من التراكمات الموجوده فيها والقولون، هنلاقي سبحان الله الانسان يحسن من امراض كتير جدا، تمام. من طيب امراض إحنا لا تعد هنتكلم ولا تحصى. عن الأمراض اللي بتعالجها وعن طريقة استخدامها، ولكن هل عُشبة السَنة ليها بعض الأسماء الأخرى اللي بيعرفها الناس، سواء كان بقى في أي بلد من البلدان بيتم التعرُّف عليها باسم آخر غير عُشبة السَنة؟ هو السنه المكي يعني لقبوه باسم المكي لان بينبت في منه، بينبت في مكه، في وادي فاطمه وفي عرفات. احنا شفناه يعني رؤيا العين في وادي فاطمه وعرفات، بينبت لوحده، هو بينبت. آه. فسبحان الله سمي بالمكي. هو إمم. أكتر من 13 نوع، منهم السنة السيامي، منهم السنة المصري، منهم السنة السيناوي. ليه أسامي كتير جدا جدا، بس هو عامة مشهور كله باسم السنة المكي أو سنة مكة. تمام. هو عبارة عن ورق وبذور. ففي الورقة بتبقى تشبه ورقة الغربة الصغيرة جدا، لونها مصفر، المكي أو مصفر شوية، المصري في نازل على الخضار أكتر من المكي، في إمم. خضار أكتر من المكي. سبحان الله. تمام. ففي كمان البذور، البذور تشبه البسلة كده. لا دي ما ناخدهاش نركنها على جنب، دي بتعمل مغص شديد جدا جدا، وما نستخدمهاش للشرب، نستخدمها للتجميل كمان. اما الورق هو نستخدمه للعلاج. هي ما شاء الله شجره بتبقى ما بتزيدش عن متر تقريبا، بتنبت زي ما قلت لحضرتك، وليه انواع كتير جدا جدا. بس إمم. نحب نستخدم بتاع مكه، المكي، لان المكي سبحان الله ارض طيبه، فطالع من مكان طيب، فان شاء الله يبقى فيه إمم. بركه وفيه خصائصه كمان بإذن الله. كطبيا. إمم. السنه المكي ملوش اضرار زي اي سنه تاني. السنه المكي ليه مميزات، ليه يعني اللي هو خصائص اعلى من اللي اي سنه. متجاب من مكة هو ده اللي ما لوش أضرار، لكن في اللي من بيتجمع أماكن مكه أخرى وتنادى ممكن عشان يكون بعض له أضرار. العطارين. لا عشان بعض العطارين في مكه بيبيعوا السنه العادي ويقولوا عليه سنه مكي برضه، مش إمم. غش، بس هم بيسموه كل انواع السنه بيسموها سنه. اما آه. السنه المكي ده سبحان الله بينبت بينبت. يعني عرفات قبل الحج بيشيلوا كل الاشجار، لكن لو رحت ان شاء الله ربنا كرمك رحت عرفات قبل الحج يا رب. هتلاقيه. انا لسه كنت يعني ما كنت يا رب. هناك، سبحان الله موجود لوحده كده، كام شجره على الجبل، إمم. فبيطلع لوحده في وادي فاطمه، مكان في مكه، وفي عرفات، وفي بعض الاراضي السعوديه بينبت. فسبحان الله هناك عشان واخد من الارض الطيبه ديت، فبيطلع سبحان الله بيه خصائص اعلى من اي سنه تاني. تمام. طيب نتكلم عن فوايد عُشبة السَنة المكية للصحة بشكل عام، إيه فوايدها إيه؟ ويعني هل فعلًا العُشبة دي للدرجة دي ليها فوايد كبيرة جدًا لدرجة إن سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام ذكرها في حديث، إيه الفوايد بتاعتها؟ فوائد السنه المكي، انت لحضرتك لو شفتي مثلا، لو عندك صداع، عندك سواد تحت العين، عندك تساقط شعر، عندك خمور وكسل، عندك غازات، في انتفاخات، في سمنه مفرطه، في مشاكل في الاخراج، امساك، في بس مش امساك المزمن اللي هو اعوذ بالله، في ناس عندهم امساك بيقعدوا بالاسبوع السنه ده مفيش اخراج خالص، ودي آه. مشكله مشكلة كبيره يعني. طبعًا، آه طبعًا مشكلة كبيرة. اه. ولو في مثلا عدم ارتياح في النفسيه، بيمنع السرطان باذن الله، بيمنع التهابات الجسم، بيمنع الام العظام، بيعالج الالتهابات، بيساعد على القضاء على الروماتيزم، بيساعد على القضاء على الم العظام نفسه، الصداع، الشقيقه، الطفح الجلدي، يعني البذور الموجوده في الوجه، ده كله بيعالجها السنه عن طريق ايه؟ إمم. تنظيف المعده والقولون. وسبحان الله ما بينظف المعده والقولون زي ده، ناس كتير بياخدوا ملينات كتير جدا او بياخدوا ادويه عشان تنظف. إمم. تقول لك انا باخد ملين، اي ملين بتاخديه بينزل كل الاشياء الموجوده الضاره والنافعه في المعده والقولون. إمم. اما السنه سبحان الله بيخلص الفضلات الضار فقط، بس. وبينظف بدون ما يخترق طبقه المعده، ويشيل ويخلص الجسم من الفوائد كمان، ومن حمض المعده نفسه، ومن البكتيريا النافعه. إمم. تمام جدًا. طيب أستاذة سماح، هل في أبحاث حديثة وجديدة اتكلم عنها علماء، اتكلمت بعض الجامعات عن فوايد السنة المكية؟ جامعة الملك عبد العزيز ما شاء الله عليها عاملة أبحاث كبيرة جدا في علاج بعض الأمراض. كمان في أوروبا استخدموه في العلاجات، بس هو بيدخلوه بقى تابلت، وبيدخلوه علاجات في حبوب. أمريكا. إمم. أو بيدخلوه في العلاج، يعني بيبقى عاملين دلوقتي علاج مدخلين السنة المكي، أي علاج تخسيس أو أي علاج تنظيف القولون بيدخلوا السنة المكي كمادة، لكن ما إمم. بياخدوهوش كعشبة. يعني هم معظم حتى في مصر، حتى في معظم البلدان ابتدوا يستخدموه كمادة في وسط معظم مواد للعلاج القولون او المعده او اي مشكله في الانسان. إمم. إمم. اما هي كعشبه نفسها لا، ناخدها كعشبه نفسها افضل، ان هي ما تدخلش فيها الانسان، إمم. يعني تمام. يكون ماخدها كعشبه على آه. طبيعتها افضل، طيب. لان فيها خصائصها زي ما هي، مش مدخلين إمم. فيها. لان اي طبعا الدراسات كلها اللي بدا ان السنه لوحده مستخلص السنه المكي. طب انا لما اخلص مستخلص السنه المكي بدخله مع حاجه تانيه عشان اعمله كعلاج، كتابلت، إمم. كمشروب.
إمم. اما كعشبه لوحدها دون ما ابص لاي دراسات او انظر استنى دراسه فلان وعلان وده في إمم. العصر احنا فيه ده اكيد لازم يكون موجوده ويكون معاها أكيد. دراسات وحالات مثبته إمم. وتخلي ناس كتير اسلمت. حتى وقت الكورونا وقت الفيروسات والامراض الشديده دي اتعالجنا بالحاجتين، إمم. عالجنا بالسنه المكي وعالجنا بالقسط الهندي. دول دخلناهم في علاج الكورونا. حتى اوروبا البلاد العربيه الاجنبيه كمان عالجوا بالقسط الهندي في السنه في الكورونا وبالسنه المكي. لان انت ما بتنضفي المعده إمم. والامعاء والقولون من التراكمات الموجوده فيها، السنه ده بتلاقي جسمك يفوق. لما كنت فوق شلتي إمم. حاجه إمم. ثقيله على جسمك، فوق جسمك تلاقي جسمك يقاوم اي امراض جايه له. فانا بيجي لي تمام. حالات مثلا عندها سواد تحت عينها وعندها بذور في وجهها وشعرها بدا ساقط، إمم. تقول لي انا عملت آه. تحاليل وبس عندي فيتامينات ما بتزيدش، باكل كويس جدا جدا، إمم. باكل وبشرب باكل فواكه وباخد فيتامينات بس ما فيش فايده. بس ما فيش فايدة. طب طَب أنتِ لمّا انت بتقولي عملت لها تحليل طيب؟ استخدمي لمّا تقولي لها استخدمي السَنة المكية، طَب هتستخدمها إزاي؟ استخدمه ما تستخدمها شاء زي الله يا شاي والّا ندى. تستخدمها كمسحوق والّا تستخدمها إزاي؟ هقول لحضرتك هي بتستخدمه ما شاء الله ما شاء الله، بتستخدمه الجرعه اللي قلت لها عليها تبارك الرحمن. بتيجي تقول لي لا انا خدت لا معظم الادويه ما جاتش النتيجه اللي انت قلت لنا عليها. النتيجه ظهرت على طول، انا بقيت نشيطه، انا السواد تحت عيني راح، انا مش كده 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 بشرتي فتحت. تعرفي ان التراكمات اللي في المعده والزنادة اللي احنا بنستهون بيها إمم. وعدم ادخول الخلاء بوقت المحدد او مرتين في اليوم او الاخراج التخلص الجسم من السموم الموجوده الفضلات الموجوده دي بيسود البشره، بيغمق البشره درجه او درجتين. تقول لك انا كنت إمم. بيضه جدا وبشرتي بقت غامقه. إمم. طب انا مش ده كله بسبب التراكمات والسموم. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول ان كان شفاء من الموت لكان في السنه، معناه ان هو سبحان الله اكيد ومؤكد. فانا اخد منه على طول، اعمل تنظيف لمعدتي ومعده اولاد للقولون والامعاء على طول من الفضلات الموجوده فيها. طيب احنا نمط حياتنا قولي غلط لنا فبناخد. الجرعات يا دكتورة سماح، قولي لنا الجرعات بتتاخد تمام. إزاي وطريقة استخدامها إزاي؟ تمام ان شاء الله. يعني احنا عشان احنا نمط حياتنا غلط وبناكل غلط فبتبتدي في فضلات وتراكمات موجوده في الماء، فاحنا عشان نخلص الجسم منها عشان نبتدي ان احنا نستفاد فعلا من السنه اللي الرسول صلى الله عليه وسلم وصانا بيه. هنجيب ورقه صغيره جدا، بنجيب 7 ورقات سنه، دي افضل طريقه والطريقه الامنه وما بتعملش مغصى او تعمل مشكله. إمم. بجيب 7 ورقات سنه، بحط عليها معلقه الشمر، اللي هو الشمر اللي هو بيقول عليه كمون الحوت في بعض البلدان. الشمر اهم. بحط معلقه شمر على 7 ورقات سمنه، وبجيب كاسه ميه وبدوبهم ميه عاديه فتره، ميه مش سخنه يعني إمم. مش حاميه، وبدوبها كويس وبغطيها جنبي من الصبح مثلا من بعد العشاء لحد الصبح الفجر بشربها على الريق. طيب انا هل ازود الجرعه؟ في ناس كتير هم بيحذروا منه في السعوديه او بعض البلدان ليه؟ لان إمم. ناس استخدموه دوما دوما على طول على طول عشان يعمل عندهم عمليه اخراج صح، ودي مشكله. لان إمم. بعود المعده لما بعمل لها اخراج فبيؤدي الامراض. بشيء خارجي، فانا لازم آه. استخدمه صح، إمم. مش على طول دوما دوما او مرتين في اليوم او 3 4 مرات في الاسبوع 5 مرات في الاسبوع. هو وانا الطبيعي يكون قد إيه؟ عندي يعني مثلًا مرّة في اليوم، مرتين في الأسبوع، مره في طبيعي اليوم إيه؟ وما تزيدش عن 3 مرات في الاسبوع. مره في اليوم ما تزيدش عن 3 مرات في الاسبوع. لمدة قد ومش إيه؟ دوما يمشي يعني انا، عليها قد إيه؟ ما انا بقول لحضرتك مش دوما. يعني انا مثلا انا عندي مشكله في المعده والقولون والامعاء، بعمل الطريقه اللي قلت لحضرتك دي ان شاء الله جرعه امنه جدا وما فيهاش اي مشاكل وماشيين عليها بقالنا سنوات. إمم. بعمل يوم بعد يوم في الاسبوع، يبقى 3 مرات او مرتين في الاسبوع. آه. بريح اسبوع وبرجع اخده تاني لو انا عايزه انضف المعده تماما. بريح اسبوع، ده اول شهر هاخده فيه. يعني انا ابدا دلوقتي اخد السنه من النهارده، انا عرفت على السنه ابتدي اخده. هبتدي اخد مرتين في الاسبوع او 3 مرات حسب الجسم وحسب حجم الاخراج اللي عندها او كميه الامساك الموجوده عندها. إمم. باخد من مرتين لثلاثه في الاسبوع بنفس الطريقه. بريح اسبوع باخد مرتين ثلاثه في الاسبوع. إمم. اكررها في الشهر نفس الجرعه مرتين او آه. ثلاثه. بعد إمم. كده هوقفه تماما. المفروض بقى كطبيعه بشر كل على رأس كل شهر او شهرين او 3 اشهر حسب ما شايفه جسمي إمم. انضف معدتي، انضف الامعاء بالسنه. إمم. طب يا يعني دكتورة هقولها سماء، تاني. يعني الطريقة اللي حضرتك ذكرتيها دي وهنعيدها مرة أخرى، بتستخدم تمام. بشكل عام لكل المشاكل؟ يعني مثلًا اللي عنده مشاكل في الإخراج، اللي عايزة تخس، اللي عنده تساقط الشعر، حبوب الوش، الحاجات اللي حضرتك ذكرتيها، الأمراض دي كلها بتستخدم بنفس الطريقة، بنفس الجرعات، والّا بتستخدم لا كل حاجة ليها طريقة مختلفة؟ لا احنا لو هننضف المعده والامعاء وتساقط الشعر والمشاكل اللي بتيجي بسبب التراكمات الموجوده في المعده ونقص الفيتامينات والحاجات دي كلها، هاخد نفس الطريقه. ان انا لو هاخده اول مره هبتدي اعمل عمليه النقل اللي احنا قلنا فيها، عيدها تاني. 7 ورقات سنه، 7 عليهم معلقه شمر
اللي هو الحبه الحلوه او كمون الحوت زي ما بيقولوا عليه في بعض البلدان، على كاسه ميه وادوبه واعمل عمليه نقع من بالليل للصبح واشربه على الريق وما اكلش بعديه بساعه. مم. هعمل كم مره في الاسبوع؟ هنعمل مرتين في الاسبوع او ثلاثه حسب ما اشوف انا معدتي عامله ايه. انا طبيبه نفسي بحس بنفسي. انا اخدت مرتين وحسيت الاخراج بتاعي بقى كويس، حسيت ان معدتي ده ساعات ناس بطنهم بتنزل كاوتش، بتنزل حاجات سودة، بتنزل حاجات متراكمه بقالها نسأل سنوات. الله العفو والعافية. طب انا اه. حاسه ان معدتي بقى خرجت كل حاجه من مرتين، يبقى ناخد مرتين. طب لا، مم. محتاج مره تاني اخد مره تاني، بس يوم بعد يوم. مم. تمام. وفي اليوم اللي اخد فيه السنه اشرب شربات، يعني اكل حاجات خفيفه، ما اكلش وجبات اه، ثقيله او سوائل. دسمه، عشان مم. شوربه او شوربه، اكل خفيف، قليل قليل قليل. طيب وبعد اسبوع بكررها تاني عشان ابتدي ان انا جسمي ينضف السموم كلها اللي موجوده فيه. وعلى راس كل شهر او كل 4 اشهر ببتدي اعمل عمليه تنظيف حسب ما اشوف معدتي. انا شايفه ان نفسي محتاجه انضف كل شهر مره، بنضف مم. كل شهر مره. لا، محتاجه معدتي فيها غازات وفيها تراكمات وحاسه مش عارفه اخد نفسي وعندي مشكله، باخده مرتين كل شهر حسب كل حاله. ده مهم. اما بقى التخسيس دي حاجه تانيه خالص، هقول لك عليها ان شاء الله، تركيبه كده منه يعني. مم. طيب احنا لو اخذنا السنه، طب ده ينفع الاطفال؟ انا عندي ابني مثلا عنده 6 سنين، عنده سبع مم. سنين عنده ديدان في المعده. في اطفال بيبقى عندهم الزرادة ديدان واهلهم مش عارفين. يعني بتجيب لي الطفل عنده سواد تحت عينه ووشه يعني في بقع بيضه في وجهه، مم. وتحس ان الطفل ما فيهوش جهد ان هو يعمل اي حاجه. طب اه. انت كشفت عليه، عملت له اشاعات، عملت له تحليل تحاليل عامه؟ مم. والله لا، او ساعات تقول لك عملت وعملتش. المهم روحي اعملي تحليل اسطوري وتعالي، اللي هو البراز، وتعالي لي. طب عملت تحليل تلاقي عنده مثلا ديدان دبوسيه، عنده مشكله، عنده مم. فطريات، عنده مم. بكتيريا، عنده تمام. مشكله. طب استنى، ما شاء الله علاج بيقضي الحاجات دي خالص. انت لو بتعملي اصلا طيب. تنظيف لابنك مش هتوصلي طيب، للمرحله دي. احنا قبل بس ما الوقت معانا ينتهي، حضرتك ذكرتي طريقة استخدامه للمشاكل اللي تكون ناتجة عن المشاكل المعدة والإخراج وتساقط الشعر والبشرة ومشاكل البشرة والجرثومه كمان يا استاذ نادية، الجرثومه كمان من وجرثومة الحاجات اللي المعدة. بنعالجها بالسنه. نعم. دي بنفس الطريقة اللي فاتت. طيب، بالنسبة نعم. لموضوع نعم. التخسيس، لأن دي مهمة جدًا عند ستات وبنات كتير جدًا، نعم. الطريقة اللي هيتم استخدام عُشبة السَنة للتخسيس، سواء بقى للنساء أو للرجال، إيه الطريقة والجرعات؟ تمام. بص، احنا هنتكلم الاول، هنقول الطريقه، بس ده في لازم أنا ابقى منظمه حياتي، مش انا باكل باملى المعده باكل وبقول انا عايزه اخس. دي بالضبط، حاجه لازم يكون في لازم نظام غذائي مفروغ منها يعني. صحّي. ايوه، لازم الغذاء يكون متوازن إمم. وصحي وثلث كما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم، ثلث وثلث وثلث، ثلث الطعام وثلث بالضبط، للشراب وثلث بالضبط. للنفس. ده مهم جدا. والحركه، عشان بس ما اقولش انا إمم. باخد الاعشاب ما بخسش. الحركه مهمه جدا جدا. اول حاجه لما برضه انا مش عايزه استخدم السنه برضه على طول، يوم كوبا واحده في اليوم او مشروب واحد في اليوم منه، يعني كوبايه واحده بس في الخلطه اللي اقولها دي في اليوم. هناخد 50 جرام سنه مكي، سنه إمم. مكي. هناخد 50 جرام كمون، هناخد 50 جرام شمر، و50 جرام ينسون، و50 جرام راوند. إيه الround ده؟ 50 50 50 50. إمم. نقول تاني ولا ما خلاص؟ نقول لأ، خلّينا نقولها تاني، وآخر عُشبة دي إيه؟ راوند، اسمها راوند، معروفة عند العطارين. طيب تمام، يعني لو رُحت يبقى 50. للعطّار لو راحوا للعطّار يقولوا لهم عايزة العُشبة راوند هيتعرف على طول، لا، أنا ما هو أعرفهاش معروفة. بصراحة. طيب لا، تمام. معروفة، ان شاء الله بنعمل لها مرة حلقة ممتازة جدا. خلاص يبقى 50 ماشي. جرام سنة. ده للتخسيس، وصفة 50 التخسيس. 50 جرام تمام. سنة، إمم. 50 جرام شمر، 50 جرام كمون، 50 جرام ينسون، 50 جرام راوند راوند. تمام. وبعملهم بطحنهم وبحطهم في عبوه مغلقه محكمه الغلق، وباخد اهم. منه معلقه وبصب عليها الميه السخنه وبغطيها زي الكشري لمده 5 دقايق، وبعد كده بشربها. المعلقه الانهي المعلقه الصغيره بتاعت الحلا، مساح مش هرميه، عشان ما تعملش عندها مغص او تعمل إمم. عندها مشكله. ممسوحة، مساح، معلقة معلقه ممسوحة، مساح. بتاعة السُكّر نعم. يعني. معاك السكر بتاعتنا. آه. وبدوبها وباخدها مره قبل النوم او مره الصبح. طب بعد الحلال بنخليها تاخدها مرتين، اللي هم السمنه زايده او مفرطه. إمم. وعايزين نعمل حلقه على السمنه، لان السمنه مرض العصر واكتر ناس بيموتوا بسبب بالضبط، السمنه، ربنا بالضبط. يعافينا يا رب. فالسمن ناخدها بتقولي مرّة في اليوم، لو يعني سِمنة شوية مقبولة، مش مرّتين في مفرطه، مش اليوم لو مفرطه مره في اليوم بعد بعد لمدة الفطار، قد إيه بقى؟ بعد الفطار بنص ساعه، إمم. وقبل العشاء بنص ساعه. ده الناس اللي عندهم سمنه مفرطه. الناس اللي ما عندهمش سمنه شديده، سمنتهم يعني مش زايده 10 من 10 إمم. 8 9 كيلو، باخدها مره بعد الفطار فقط. إمم. النسبه قد ايه؟
هو بالنسبة للندى لو أي أعشاب أو أي خلطة ما بنستمرش عليها على طول، ده أكيد. تمام، بناخدها تمام. لمدة مثلا شهر، بعد كده بنريح أسبوع أو أسبوعين، أسبوع يكفي، وبعد كده ابتدي أستخدمها تاني. إمم. طيب أنا وزني بقى كويس تمام، عايزة أحافظ عليه، أوقف العشبة وابتدي أحافظ على الأكل والرياضة. يعني برضو من ضمن المحاذير اللي بحذر منها جدا جدا إن أنا أستخدم عشبة على طول. إمم. دي حاجة مش صح تماما وخطأ، وبتجيب أضرار. لازم أنا إمم. أستخدم أي عشبة أستخدمها ذكرت في السنة ولم تذكر في السنة أو الأعشاب إمم. العادية. إمم. الرسول صلى الله عليه وسلم قالها زي ما قلنا في الحلقة اللي فاتت الماضية، آه. إن وقت المرض فأنا باخدها وقت الحاجة. يا ده في ناس بيجي يقول لك، قالوا لي خدي القسط السنة المكي كل يوم اشربيه عادي امشي عليه حياتك، ده غلط. آه، مدى الحياة. وخدي آه. القسط الهندي 3 4 إمم. اشهر ورا بعض، غلط. انا باخد اي عشبه باخدها، اي عشبه باخدها إمم. لمده شهر او 20 يوم، وبريح جسمي يرتاح وابتدي يتخلص من خصائص العشبه، وابتدي جسمي يجدد نفسه من جديد، وابتدي ارجع لها تاني، ارجع تاني لو انا احتجتها. تمام، ما تمام. استمرش على العشبه ده على طول. إمم. الجسم بيبتدي انه عزب بالله يعمل اضرار بدل ما يعمل نفعه من العشبه اللي اخدها. إمم. طب أستاذة سماح، دكتورة سماح، إحنا خلاص بنختم حلقتنا، ولكن سريعًا وأخيرًا، مين تقولي له حذاري تستخدم عُشبة السَنة المكية؟ مين عنده أمراض معيّنة تقولي له اوعى تستخدم عُشبة السَنة المكية؟ اي انسان لما يعمل يجد عنده مثلا بتوع السرطان، نحذر منهم، نقول لهم لازم يكون متابع طبيب. ربنا يعافينا يا رب. اللهم الناس اللي عندهم في ناس عندهم مشكله، عندهم مثلا قروحات شديده جدا جدا في المعده، إمم. لا تحت اضافه طبيب، لان في ناس عندهم قروحات ربنا يعافينا لحد ما بيجوا دم من الفم. لا إمم. نقول لهم ما تستخدموش السنه الا إمم. بعد استشاره الطبيب، الطبيب إمم. المتخصص بتاعك. في بعض الناس عندهم حساسيه منه، بيكونوا باخدوا السنه وكان كده حساسيه من السنه. هو السنه مش هجيب لها، اكيد عندها مشكله مضاده للسنه عملت عندها الحساسيه. طب فبرضه بالنسبة الحل تشوف السبب للحوامل؟ ايه. والحوامل طبعا في اول شهور الحمل ما تاخدهاش ابدا، إمم. لكن انصح بيها في اخر شهور الحمل. يعني وقت ان شاء الله الشهر التاسع هيكون خلاص داخل على الولاده تاخد السنه، إمم. لان السنه بينظف المعده فبيسهل معاكي من التراكمات، فبيسهل معاكي عمليه الولاده الطبيعيه. تمام، يعني تمام. في اول الحمل لا، إمم. ممنوعه. يعني فآخره اول في ثلاث الشهر اشهر التاسع. إمم. التاسع اخده بس ما تاخدوش بكميات كبيره عشان ما يديش لمغص، كميات قليله قليله لحد ما انضف الفضلات الموجوده عندي، عشان يسهل عندي عمليه الولاده الطبيعيه اللي هي تمام. افضل ولاده طبعا. تمام، بس بإذن الله تعالى. باشكرِك جدًا في النهاية دكتورة سماح الحُصري، المتخصصة في الحجامة والتغذية العلاجية والباحثة في الطب النبوي، على وجودِك معانا، شرّفتينا وأفدتينا كتير. وفي النهاية هتظل عُشبة السَنة المكية من أهم الأعشاب اللي اعتمد عليها الطب النبوي والطب الشعبي، بفضل طبعًا فوايدها القوية المُتعارف عليها في تنظيف الجسم ودعم الهضم كمان، مع استخدامها بالطرق الصحيحة والجرعات الصحيحة المضبوطة زي ما قالت ضيفتنا الفاضلة. انتهت حلقة قوارير اليوم، وإلى أن نلقاكم نترككم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.